السلام عليكم ورحمة الله. معكم فيديو جديد من عبد الله محمد. طبعا شباب، في الفيديو اوريكم ازاي تعملوا صورة مصغرة زي دايزر. طبعا انا عملت تصويت ودايزر الصورة المصغرة بتاعت دايزر فازت باكتساح. طبعا شباب، مش عاوز انسيكم المسابقة اللي فاضل 8 مشتركين ونوصل 1150 عشان اعمل السحب على ال3 فائزين. وطبعا في مسابقة بعديها على طول، بس المسابقة هتبقى احسن واكبر. وبس كده، اسيبكم مع الفيديو. بس لو لسه ما اشتركتش، اشترك واعمل لايك واكتب لنا عاوز الفيديو الجاي. سلام. ماشي يا شباب، بعد ما ندخل بيس تاتش هنخليها كالعادة 100 كده بالظبط، الصورة كده. وعاوزكم تركزوا كويس معايا يا شباب عشان تطلع الصورة بالظبط. انا دي والله اول مرة ادخل اعملها، بس يعني ده تقريبا اخترت اصعب صورة هو عاملها، بس ممكن ما تكونش الاصعب، بس انا يعني انا شايفها ممكن تكون هي اكتر واحدة صعبة في قناته. ده مش حاجة، مش قصدي حاجة، بس هو الشكل ده يعني خد وقت على ما اعمله. ماشي يا شباب، هنعمل دلوقتي؟ انت تجيب اي خط من عندك عشان تعمل الطريقة دي. مش لازم الخط بتاعه، بس هات اي خط من عندك عشان تعمل الكتابة دي. ماشي، اول حاجة هنعمل كده، بس عشان انا مش معايا اللون بتاع مش معايا الحاجة، انا هوريكم بس الفكرة وانتوا تظبطوا اللي انتوا عاوزينه. ندخل على دي ونعمل layer from selection، ندخل هنا نرجع عليها تاني ونعمل clear عشان يبقى عندنا واحدة في كل حتة. ماشي، نخفي واحدة دلوقتي، نستعمل اللي تحت ونكبرها، خليها كده. بس طبعا مش لازم يكون نفس الخط، ده تاني مرة بقولها، انا بعمل بخط تاني. وهتختار طبعا اللون اللي انت عاوزه، بس انا اختار اللون اللي هو عامل بيه، بس خليه افتح شوية عشان هو كان عامله فاتح. نعمل ده دبليكيت وندخل على فيلن ستروك ونتك ستروك ونخليها باللون الابيض، خليها 5 مثلا يعني عشان شكلها حلو. ونيجي نعمل دروب اند شادو ونخلي الزاوية كده، نخلي دي مثلا نخليها 3 بس انت هتخليه بعيد شوية، ونختار نفس اللون او نرجع تاني نعمل دروب اند شادو ونخلي دي 0 عشان تبقى نفس برضو الحركة فيها. نعمل لها ميرج اند داون، طلعها فوق شوية بحيث يكونوا بعاد عن بعض شوية، ونصغر دي كده عشان نعملها بنفس الطريقة اللي هو عاملها. نعمل الخطوط ميرج داون عشان نخليهم في لاير واحدة، ونعمل الامتي لاير وناخد ده
طبعا في الامبتي لاير هنخليها باللون الاسود زي ما هو عامل. لو حسيت ان هي يعني مش طويلة طولها انت عادي. فبراحتك يعني. وازاي تجيب الضوء اللي هو عامله ده، الخطوط اللي هو عاملها بالضوء. ممكن تعملها ده ثانية بالشكل ده. نعمل امبتي لاير ونخليها طبعا تحت الخط عشان ايه تكون مظبوطة. وطبعا نشيل التحديد ونصغرها سنة. نيجي نعمل عند جلو، طبعا نختار اللون بامبي. نيجي مثلا نعمل دي بلاك اند وايت عشان يبان. نعمل لها دبليكيت نلفها كده. بالظبط كده يا شباب. ونيجي اخر خطوة نعمل امتي لاير وندخل على دي نعمل لها سيلكت بيكسلز، ندخل على دي فيل اند ستروك ونعمل لها ستروك. عشان الحركة دي حلوة، انا مكنتش اعرفها غير لما اتعلمتها بنفسي، ومش كتير من اليوتيوبر قايلين عليها تقريبا. وتخليها 35 او الحجم اللي انت عاوزه. تيجي تطلعها فوق خالص ونخليها اوفرلاي تطلع بالشكل معاك كده بالشكل ده. وتيجي تعمل لها جلو عشان تحدد الفرق وتخليه اسود عشان يبقى كده. ولو عاوز طبعا تلون الخلفية تحط اي حاجة براحتك، بس انا يعني عشان مش حاطط مفيش حاجة احطها ورا فمفيش حاجة يعني. فانت لو انت عاوز تعملها بقى في فيديوهاتك كده براحتك اعملها بس اوفرلي يطلع بالشكل ده يا شباب. بس هنا يكون النهارده كده خلص شرحنا. ولو عجبك الفيديو ما تنساش تكتب لنا في التعليقات اللي انت عاوزه الفيديو الجاي، وان شاء الله انزل لكم تصويت عن الفيديوهين اللي ممكن انزلهم. وشكرا على الدعم. سلام.